عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديد. اليوم كما تراو في ال patinoire احنا هناكيا باش نتزلجوا على الثلج. اللي باش نعملوه اليوم باش يكون فما تحديات وشوية فازات وكل. البداية نتاعنا باش نبداو بتحدي انا ونسيم، بعديك فما تحدي ما بين سيرين وسارة. معنا لينا ساده باش تعمل التحدي نتاعها. ان شاء الله يعجبكم الفيديو وقعدوا معنا حتى للاخر. ولا توكيه باش نوريكم من الاول كيفاش نبداو. كما تراو توكيه خدينا باش نلبسوهم. كما تراو نسيم قاعد يحضر في روحه زاده باش ندخلوا توكيه نلعبوا على روحنا ونشوفوا باش نجموا ولا لا. نعملوا تحدي انا ونسيم ونشوفوا شكون باش يربح. كما تراو توكيه مازلنا وين دخلنا. كما تراو العباد déjà قاعدة تلعب وكل، ما نعرفش كان تسمعوا بالكلي خاطر فما الغناء وكل. اللي باش نعملوه توكيه باش ندخلوا باش نعملوا challenge انا ونسيم، باش نبداو نجربوا ساعة ناخذوا نستانسوا شوية بالمشي وبعد كده نعملوا challenge. نسيم قال لي سخون ياسر ال challenge هذايا، يحضر في روحه من قبيلة ويعاود باش نشوفوا اذا كان باش يربحنا ولا لا. ومعايا الاولاد توكيه انا باش نعمل، عطيت نسيم يصور فيا، ما تضحكوش عليا ياسر خاطر راني اول مرة. هاي على رجل برك. عاود عاود. صدقوني تعب انا خاطر اول مرة وكل. نسحبها كيما les rollers اللي يمشيو بيهم في كياسات كيما تراورني هكايا، اما انا مش هكي، هذه اصعب خاطر déjà ما عندكش frein. الحاجة الاولى ما عندكش frein ويلزمك تدور باش تاخذ frein. في des trucs tranquille. Combien de temps tu fais ça? 8 ans? Viens, viens. شوف وضعي عنده 8 سنين اللي يعمل في بتاع لنا أسيلو وضعي عطيته يعمل في دورة وكل. شوفوا خلينا عمره 13 عام. هذا سمح ياسر عطيته عمل دورة وكل professionnel، معناتها يعمل في حاجة سمحة ياسر. توكيه باش نمشي انا نعمل انا حكاية فارغة قدامه. Bon merci, je te laisse voir ça sur YouTube. كما تشوفوا الجماعة قاعدين شيخين لنا كما تراو هكايا يعملوا في حاجات professionnelles، عندهم شي 3 ولا 4 سنين من اللي يعملوا في الحاجات هذا، معناتها عندهم هما حاجة عادية. أنا بصف ماني قاعد نمشي على الثلج وهما قاعدين يلعبوا وتخش عليهم حاجة normale معناتها. باهي الأولاد توكي اللي باش نعملوا تحدي أنا ونسيم، نشوفوا شكون يربح. توكي عطينا سارة باش تصورنا، وأنا ونسيم باش نقعدوا على ligne droite لنا. Déjà راهو حتى للشافة نتاع الصالة غادي كاين. هيا نسيم إجا نسيم. Allez, c'est moi, je fais le prêt. Voilà. Feu, go, partez. Va dans le bon sens. الربح انا كيما ريتو كليتو ماكله، رغم اللي اول مرة راهو نعمل ربحت. C'est moi qui ai gagné. Allez, ça vous. انا ربحت. Si tu veux. توكيه شوفوا معايا باش يكون توكيه compétition. انا ربحت، نسيم خرج. اللي باش نعملوه توكيه ما بين ساره وسيرين. شوفوا معايا هنا كيف هما ساره وسيرين، لعبه ضدهم هما زوز، واللي باش يربح نلعب انا ضده. Allez 1 2 hop. الزوز طبوا في الحيط. الزوز طبوا في الحيط، اما خلطوا مع بعضهم. اي توكي اسمعني، تعادل ما بينكم انتم الزوز. اللي باش نعملوا باش تعاودوا مرة اخرى، تعاودوا مرة اخرى حتى اللي شافها غادي، بعد كي نوليو نشوفوا شكون باش يربح منكم انتم الزوز ويلعب ضدي انا. Vas-y allez allez vas-y vas-y. هيا بديت. هاي سارة باش تربح. سارة راك عطي l'avance. Allez allez سارة منا، سيرين هكا من غادي. شكون يمس قبل؟ اوه شو الحكاية هذه؟ كيف كيف زوز تعادل، تعادل كيف كيف. ليه كيف كيف؟ شكون يجي قبل؟ مش تعادل. ليه؟ سيرين هي اللي ربحت، ما استقبلها بطرف. توكي اللي باش يصير توكي باش يولي تحدي بيني انا وسيرين، نشوفوا شكون باش يوصل للشيخ غادي قبل. توكي تو باش نشوفوا شكون ربح. باش نعطيو نسيم، خاطر نسيم اسرع باش يصورنا. لا نسيم اللي صور فينا بيدو قريب يطيح، ولا انا اللي ربحت. سيرين مازالت من خلط التواهي. سيرين je suis désolé، انا اللي ربحت. ولا توكي باش نزيدو نعملوا دوره صغرونا، وبعد كي نشوفوا تحدي واحد اخر ولا حاجة، نزيدو نفرهدوا شوية، نستانسوا اكثر. Déjà تو نحس في روحي سرحت شوية، وبعد كي نولي نعمل اكثر حاجات. اما بالرسمي فما عباد راهم عليه تلقاهم يصوروا وكل شيء، يمشيو يخش عليهم حاجة عادية، معناتها ماهوش قاعد يتزحلق جملة. فما برشا عباد زاده كيما تراو هنا هكايا، في ساعة ما يطيح، ما ينجمش يشد روحه جملة. شوفوا معايا للاسف السيد ورايا بالتالي طاح، هكا جت sécurité وكل شيء كيما تشوفوا، كيما تراو هنا هكايا. السيد هذاكيا طاح طيحه كبيرة، ولا واش عيطوا له ال sécurité وكل شيء. شوفوا معايا جابوا له هنا هكايا الفرش، شوف باش يسوى. طاح الكل، واحد يلزم خاصة ما يعرفش هو، رغم اللي مستانس وكل مثله حاب يعمل فازة يا اخي طاح، واللي ما يعرفوش الكل ان كيسيسوا على رواحهم وستار الله. تو كيما تراو لنا باش نحيو الصباط نتاعنا، لينا هكا قاعدة تنحي في الصباط نتاعها وباش نخرجوا لبرا. كي كملنا صورها خطيرة شوية، شوفوا الواحد نتاعو كيفنو، لا معناتها إذا كان يضرب شخص ولا حاجة شوفوا كيفنو، إذا كان يضرب واحد معناتها ينجم يقصه ولا معناتها ينجم يجرحه، فهمتني؟ ولا كي نكمل نلبس السبادر نتاعي. تو كي باش نخرجوا من هنا كي، خاطر مازلنا في ال vestiaire لنا. شوفوا معايا قداش فما عباد. voilà العباد، كيما ريتو تو كي خرجنا من ال patinoire، هواي كيما تراو هكا ورانا. في بالي كملنا الفيديو نتاع اليوم، ان شاء الله عجبكم. ما تنساش اذا كان اول مرة تفرج فيا تعمل like وتعمل subscribe اذا كان عجبك الفيديو. ان شاء الله في فيديو جديد، اقعدوا ديما connectés. نحبكم برشا، merci beaucoup.